الان غنضيفو الزيت بطبيعة الحال وحنا كنخلطو، ما نوقفوش من التخلاط باش البيض ما يهبطش لينا، باش البيض ما ينزلش. نديرو الحليب كذلك وحنا كنخلطو كذلك باش البيض ما يهبطش لينا، لان لا هدينا من التخلاط وحنا كنكبو البيض غينزل وما يبقاش طالع لينا والكيكه ما تجيش زوينة. دابا غنديرو خمارات، خمارة الاولى وكذلك الخماره الثانية. قبلوا علينا معنا البنية ديالنا، الا كان شي ازعاج ولا شي حاجة راكم عارفين الوليدات الصغار. دابا غنضيفوا الطحين تدريجيا حبه حبه حتى نوصلوا للقوام المطلوب. اذا وصلوا للقوام المطلوب غنتلاقاو.